السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة معانا عرض جديد، فيلا دوبلكس 3 غرف نوم 1 حمام للبيع بالكاش وبالتقسيط بقرية شاطئ النخيل الاسكندرية، المدينة التابعة للقوات المسلحة. دي واجهة العمارة من الخارج. ده الشارع عرضه 12 متر، عمارة بناء وترخيص قوات مسلحة، رخصة أرض ورخصة مباني. فيلا بالطابق الخامس والسادس علوي، اسانسير شغال من المدخل، مدخل ممتاز. من الاسانسير دي الكابينة. بسم الله ما شاء الله. دي الفيلا من الداخل. ده ريسبشن مساحة كبيرة، ريسبشن قطعتين. الفيلا متشطبة بالكامل تشطيب راقي جدا. مطبخ امريكان من على ريسبشن، مبني بالطوب الفرعوني. الطابق الخامس مكون من غرفتين وريسبشن ومطبخ وحمام، والطابق السادس مكون من غرفة، السطح متقفل برجلة خشب بالكامل. فيلا مسجلة بقى عداد كهرباء خاص وعداد مية خاص، معلهاش أي مديونات، تصلح للسكن والمصيف والاستثمار العقاري. ترى البحر بوضوح، على بعد 3 دقايق مشي للبحر و5 دقايق للشارع الرئيسي، بموقع سكني ممتاز. دي البلكونة، بلكونة كبيرة بتطل على الشارع، سلم حديد من البلكونة. ده ريسبشن من زاوية أخرى. الفيلا متشطبة بالكامل تشطيب جبسون بورد. دي البلكونة، بلكونة مساحتها كبيرة بتطل على الشارع، شارع عرضه 12 متر. ده الشارع، دي رؤية البحر للبلكونة. الشقة ترى البحر بوضوح، على بعد 3 دقايق للبحر. فيلا بموقع سكني ممتاز. ده السلم، سلم حديد من البلكونة. ده باقي البلكونة. فيلا مكونة من 200 متر، كل طابق 100 متر، 3 غرف نوم 1 حمام. ما تنسوش تشتركوا معانا في القناة وتفعلوا الجرس عشان بننزل كل يوم عروض جديدة على قناتنا على اليوتيوب الساعة 5 مساء. ده المطبخ، مطبخ امريكان من على الريسبشن. يوجد بالقرية امن وبوابات وحواجز امواج وشواطئ خاصة وعامة وكافيهات ومطاعم ونوادي وفندق دار الدفاع الجوي ونادي دانا بلازا واسواق فتح الله التجارية ونقطة شرطة. دي الغرفة الأولى، غرفة مساحتها كبيرة متشطبة تشطيب جبسون بورد وشباك على الشارع والبلكونة. ده الشباك بيفتح على البلكونة. العنوان الاسكندرية كيلو 21 شاطئ النخيل العجمي، المدينة التابعة للقوات المسلحة. ده الحمام، حمام سوبر لوكس. دي الغرفة الثانية، نفس المساحة ونفس التشطيب جبسون بورد، شباك على حرم الجار. عمارة بناء وترخيص قوات مسلحة، رخصة أرض ورخصة مباني. يوجد اتحاد ملاك بالعمارة لصيانة ما يشمل العمارة، ويوجد حارس خاص طوال العام بالعمارة. وآخر فاتورة مية وآخر فاتورة كهرباء 2022. الأوراق والمستندات بتتم في القاهرة في مدينة نصر في رابعة العدوية شارع الطيران بالجمعية الخاصة بالمدينة. ويوجد أيضا بالقرية كنتاكي وبيتزا كوين وحضرموت وجاد
وسنترار للخطوط الأرضي. ده الطابق السادس، ملكية خاصة، متقفل برجيلا بالكامل، معزول عزل تام، موجود عليه غرفة تالتة. ان شاء الله البيع بالكاش وبالتقسيط بالسعر مغري جدا. بالسطح بنفس مساحة الشقة، متقفل برجيلا بالكامل، دي الغرفة التالتة. يوجد لدينا شقق وشاليهات ورواف مساحات مختلفة وأسعار مختلفة للبيع بالكاش وبالتقسيط، وقسط على 24 شهر بمقدم 40% تعاقد واستلام فوري. سعر الفيلا في الكاش 285,000 وقابل للتفاوض، وسعر الفيلا في القسط 320,000 قسط على 24 شهر بمقدم 40% تعاقد واستلام فوري في نفس اليوم. ما تنسوش تشتركوا معانا في القناة وتفعلوا الجرس عشان بننزل كل يوم عروض جديدة. وشكرا لحضراتكم. كان معكم حسن علاء، شاطئ النخيل، اسكندرية. استلم فورا بأجمل شواطئ العجمي، وحدات تبدأ من 85 متر وحتى 160 متر، تشطيبات راقية وعقود مسجلة. استمتع بخدمات المدينة من شاطئ خاص وحواجز أمواج وأندية وحمامات سباحة وفتح الله ماركت وكافيهات ومطاعم وملاهي وسيرك، وأمن 24 ساعة. وحدات على البحر مباشرة وبالتقسيط على 24 شهر بدون فوائد. البيع من الشركة المالكة مباشرة.